في عرض تصالح ولا في تفاوض على التصالح، ويكفي ان انا اقول لعداله المحكمه الموقره ان الابنه القاصره روان في احد المجالس قالت يا عم لو كانوا جابوا بابا حته واحده كان ممكن نسامح، لكن دول جابوا بابا قطع. يا عم لو كانوا جابوا بابا حته واحده كان ممكن نسامح، لكن دول جابوا بابا قطع. سابع، لو امكن معاينه عداله المحكمه لمكان الحادث في ساعه وقوع الحادث لبيان الطريق، وهل يوجد مطبات صناعيه واضاءه كافيه لهذا الطريق العظيم الكبير الذي عرضه فوق ال 250 متر. فده بنلتمس من عداله المحكمه معاينه المكان لاستبيان هل يوجد في كباري مشاة؟ هل يسمح بمرور المشاة على هذا الطريق؟ وده التماس للمحكمة لاستبيان. كما أطلب إخلاء السبيل من عدالة المحكمة لانتفاء مبررات الحبس الاحتياطي، حيث أنه له مكان معلوم ولا يخشى عليهم الهروب. اللي أنا بطلبه من عدالة المحكمة ده التماس وطلب بإخلاء سبيله حتى يتمكن من إتمام التصالح والجري في التصالح، لأن أنا الجلسة اللي فاتت حضرتك قلت لحضرتك حاجة واحدة، ما عندوش الأهلية اللي تخليه يجري في التصالح. هو وحيد لأب مسن وأم مسنة. في إخلاء السبيل لا يا فندم. لينا طلب يا ريس بعد إذن معاليك عن المتهم يا ريس. حاضر على المتهم. بداية بننضم لاستاذنا وزميلنا الاستاذ اشرف فيما ابداه من طلبات وبنصمم عليها يا ريس، ولنا التماس لينا طلبين يا ريس. احنا بنلتمس للتصريح باستخراج شهاده من دار الافتاء المصريه عن مقدار الديه الشرعيه المقرره شرعا في الخطا في تاريخ ارتكاب الواقعه وهو يوم 11/8. اما عن الطلب الثاني التصريح باستخراج شهاده من مصلحه الدمغه والمصوغات والموازين عن سعر كيلو الفضه عيار 99.9. سياده الرئيس، النهارده بدايه احنا في قضيه قتل خطا، ولكم في رسول الله اسوه حسنه، فالديه هي امر مقدر شرعا، واحنا بنلتمس من الهيئه الموقره. احنا في تفاوضنا مع أهلية المجني عليه بقدر استطاعتنا وفي حدود إمكانياتنا، وإحنا بنلتمس على القرار. ده شيك مصرفي لصالح أهلية المجني عليه لإبداء حسن نية المتهم في التصالح. وإحنا يا ريس فوجئنا بأن في هناك طلبات يعجز عنها المفاوض عن المتهم، يعجز عنها تماما ان هو يستطيع ان يلبيها او يتجاوب معها. فاحنا بنلتمس اخلاء سبيل المتهم حتى يتمكن بشخصه من التفاوض في هذا الامر، لانه كان امر مغالى فيه جدا. وبنلتمس عداله ورحمه الهيئه الموقره نظرا لظروف الدعوه وحضراتكم الاعلم، ونتعلم من الهيئه الموقره دائما، وانتم خط الدفاع الاول للوطن المصري وللمواطنين وللمتهم. سياده الرئيس وشكرا. بس تعقيب على جزئيه التصالح. الجزئيه دي هو ما فيش تصالح ولا عرض. صوت حضرات